سيدنا جندب بيقول: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ونحن غلمان حزاورة فتعلمنا الإيمان قبل أن نتعلم القرآن، ثم تعلمنا القرآن فازددنا به إيمانا. في بعض الروايات: وأنتم اليوم تتعلمون القرآن قبل الإيمان. تاني نركز مع بعض في كلام سيدنا جندب، لأن في شوية فوائد لما نركز فيه دلوقتي هنجد إن في فايدة أولى، إنه بيؤكد برضو إن المنهج اللي اتعلم بيه الصحابة اسمه الإيمان قبل القرآن. تمام؟ طيب، الفايدة الثانية بيتكلم برضو بصيغة الجمع زي سيدنا عبد الله بن عمر وزي أغلب الصحابة، يقول: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم فتعلمنا. طيب، النقطة الثالثة إن هو برضو بينكر على المخالف: وأنتم اليوم تتعلمون القرآن قبل الإيمان. يعني ما وقفش عند مجرد إنه إيه؟ إنه هو حكى منهجهم وسكت. طيب، النقطة الرابعة اللي هنستفيدها من كلام سيدنا جندب أن النبي صلى الله عليه وسلم هو اللي باشر عملية التعليم بنفسه، فقال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ونحن غلمان حزاور. الفايدة الحقيقة المهمة جدا بعد كده هي إن ده منهج الإيمان قبل القرآن، أو عبارة الإيمان قبل القرآن بتحكي المنهجية أو الطريقة اللي تعلم بيها أطفال الصحابة. إزاي الكلام ده؟ لأنه قال: كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ونحن غلمان، وفي رواية فتيان حزاورة فتعلمنا الإيمان قبل القرآن. طيب، عايزين نقف مع كلمة غلمان حزاورة. يقصد إيه بغلمان ويقصد إيه بحزاورة؟ طيب، الغلام عشان نخلص منه كده، الغلام على كلام القرطبي والقاري والسيوطي وغيرهم ان الغلام ده اهل اللغة يقولوا انه هو ما دون البلوغ، يعني قبل البلوغ. اذا احنا بنتكلم على طفل كده قولا واحدا، يبقى غلمان خلاص كده احنا بنتكلم على طفل ده ما دون البلوغ. ودي عبارة زي ما قال القرطبي توازي عبارة الجارية من النساء، الجارية ما دون البلوغ. تمام؟ طيب، ونحن غلمان. طب يعني ايه بقى حزاورة؟ يبقى احنا اصلا حتى مش محتاجين كلمة حزاورة، لان حزاورة وصف فوق الوصف، بس طالما قال غلام خلاص. زي ما نقول مثلا دلوقتي ايه؟ رجل أربعيني، ماشي؟ رجل أربعيني مثلا في أوائل الأربعينيات، مثلا رجل خمسيني في أواخر الخمسينيات. المهم إن كده عرفنا إن هو أربعيني أو خمسيني خلاص. فغلمان دي احنا بنتكلم على الأطفال، خلاص كده خلصت. طيب، يعني إيه حزاورة؟ الحزورة في لغة العرب هي الرابية الصغيرة، الشيء المرتفع اللي بدأ ينمو كده وبقى ليه ارتفاع صغير. يعني مش هندخل حضراتكم في تفاصيل تأصيلية، لكن الخلاصة يعني الكلام ده احنا يعني حققناه يعني بتأصيل في كتاب نشر تعريفية بمنهج المتدبر الصغير، وفي كتابنا المنهج النبوي في تعليم الأطفال القرآن، وموجود كمان في كتاب رحلة البحث عن أهل القرآن النسخة المنظورة. الشاهد النهارده مين يعني ايه حزاورة؟ حزاورة جمع حزور، والحزور اما ان يكون وصف جسماني او وصف زماني. يعني ايه؟ يعني اما انه بيصف الحالة الجسمانية للطفل، يعني مرحلة من مراحل نمو الطفل هو في حالة جسمانية معينة. ايه الحالة الجسمانية المعينة اللي هو فيها؟ يقولوا ان هو الحزور ده اللي هو قوي واشتد وخدم. يعني النهارده ابن حضرتك او ابن حضرتك امتى يبقى قادر مثلا يروح يجيب كيلو سكر من السوبر ماركت او البقالة؟ اكيد مش وهو عمره سنة سنتين 3 سنين، يعني في الغالب كده على 5 سنين 6 سنين يبقى قوي واشتد وخدم وممكن يخدم في البيت ويروح ويجي. يبقى في الغالب على الكلام ده قوي واشتد وخدم بنتكلم على عمر 6 سنين 5 سنين كده. طيب، وصف زماني. يعني ايه وصف زماني؟ يعني مرحلة زمنية، زي مثلا احنا عندنا في طب الأطفال لما نقول مثلا infant يبقى احنا نقصد بيها الطفل اللي عمره أقل من سنة.
على تصنيف رابطة أطباء الأطفال اللي هم الأمريكان، أو على تصنيف الأكاديمية الأمريكية لطب الأطفال اللي هم أقل من سنة. لكن لو احنا في بريطانيا وقلنا إنفنت أو رضيع، يبقى احنا قصدنا اللي عمره أقل من سنتين على تصنيف رابطة أطباء الأطفال البريطانية. يبقى لما نقول رضيع دي مرحلة زمنية، اللي هو الولد اللي عمره أقل من سنة عند الأمريكان وأقل من سنتين عند البريطانيين او الانجليز. لما نقول مثلا تودلر يبقى ولد عمره اقل من 3 سنين. لما نقول تشايلد، لما نقول ايرلي تشايلد هود، لما نقول ادوليسنت. المهم هو وصف بيعبر عن مرحله زمنيه معينه. طيب المرحله الزمنيه دي ايه بالظبط؟ في كلام كتير عند اهل اللغه، بس ابو اسحاق الطرابلسي كان وصل بيها في تصنيف ان ممكن توازي 5 6 سنين، فقال شويه مراحل كده، قال مرحله كذا ثم كذا ثم كذا ثم كذا ثم حزور، ثم جاب بعدها حوالي 4 5 مراحل تاني. بناء عليه تقريبا هتبقى برضه في نفس الزمن اللي هو 5 6 سنين، ممكن يكون 5 6 سنين. طيب يبقى ده معنى حزور، احنا بنتكلم عن مرحله زمنيه جوه مرحله غلام او جوه مرحله غلمان، تمام؟ جوه مرحله الطفوله دي. طيب دلوقتي هذا الحزور عمره قد ايه بالضبط؟ والله يعني دون خوض في تفاصيل كثيره، احنا حررنا في منهج المتدبر الصغير ان العمر تقريبا كان بين 6 ل 9 سنوات، لان احنا حررنا ان البلوغ في البيئه دي في الزمن ده في الوضع ده عند الرجال كان 10 سنوات. يعني عند 10 سنوات كان بيبلغ، تمام؟ وكانت النساء ممكن تبلغ بدري عن كده، تبلغ عن 9 سنوات. يعني يمكن ده كان وارد ان يحصل بلوغ في السن ده. واحنا بنقول 6، فاحنا ما بين 6 و9 سنين، لان كده كده احنا بنتكلم على حد قبل البلوغ اصلا. فده العمر تقريبا اللي هم اتعلموا فيه بالطريقه دي. فتعلمنا الايمان قبل القران، ثم تعلمنا القران فازددنا به ايمان. وهيؤكد الكلام ده الواقع العملي اللي هنحكي عنه ان شاء الله بعد شويه. طيب ده كلام سيدنا جندب، واستفدنا منه النقطه دي. استفدنا منه حاجه مهمه برضو وجميله جدا، وهي التمهل والتمرحل. يعني ايه التمهل والتمرحل؟ قال كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ونحن غلمان حزاورة، فتعلمنا الإيمان قبل القرآن، ثم تعلمنا القرآن فازددنا به إيمانا، وأنتم اليوم تتعلمون القرآن قبل الإيمان. يعني فيه تمهل، كلمة ثم بتفيد إن فيه تمهل وفيه تمرحل. يعني احنا ما بين خيارين، ما بين خيار إن في مرحلة بيتعلموا فيها المعاني بس، وبعد كده يجوا يتعلموا المباني، يعني ياخد فترة كده معاني القرآن يعني نسبق إلى قلبه بها، وبعدين تيجي مرحلة الإقراء بعد كده، الحفظ وغيره والتجويد والضبط. أو إن الكلام ده بيتم على مستوى السورة الواحدة، السورة الواحدة ياخد المعاني اللي فيها فهما وتدبرا وعملا، يعني يؤمن بيها، وبعد كده ياخد الإقراء بتاعها، تمام كده؟ طيب ده كلام سيدنا جندب بن عبد الله، وهو صريح في إن الإيمان قبل القرآن هو المنهجية اللي تعلم بيها أطفال الصحابة القرآن الكريم.